السلامة. والله يا جماعة بورويس ضربوا في الصحيح تو، بارك الله فيهم. والله لا شيء يبكي شيء يضحك، فهمني. جماعة برويس أنا نعرفهم واحد واحد الجماعة. OK، إذا كان فيكم نسلم عليكم، فهمتني يا العباس. تقولوا هذا تحدثنا عن المغرب، قلنا نعرف المغرب، تحدثنا عن فرنسا، قلنا نعرف فرنسا، على مازال كان بوتين ما نعرفوش. OK جماعة سيدي برويس عاشرتهم ونعرفهم، عاشرتهم ونعرفهم ونسلم عليهم. وفي كل بلاد فيها الرجال وفيها تلقى واحد راجل والاخر رويجل، فهمتي، ولو حتى زوز اخوه، فهمتني ولا لا؟ انا عاشرتهم فهمتني ونعرفهم. المهم هم خرجوا توا، فهمتني، اول تحرك لحملة ارحل ارحل، فهمتني، على الميدان في سيدي برويس، فهمتني، وسيدي بوزيد بدو. ما نعرفش الجماعة الأخرى اش يستنوا يا خويا، اعمل فهمتني برا قص الملحفة والزاورة وكذا وسبخها واطلع في الشارع، فهمتني، وهذاك c'est le moment ou jamais. نظن الغنوشي وجماعته في بالهم تونس c'est une propriété privée. هذا الماشي في باله، هو في باله عزبة، فهمني، في باله فهمني قطعة متاع أرض وانتخبوه الجماعة وجا غادي وقعد، فهمتني، ويحكم بشكاله وعقاله. أنا بصراحة راني ما نحبش نتحدث على الغنوشي، نتحدث على أنتم الساكتين، على الساكت. الغنوشي تحدثت عليه اللي كرهنا، مش كرهناه بركة، للي عملتوا له publicité اكثر من اللازم، اكثر ما يسمعكمش، لا هو اللي جماعة النهضة يسمعوا فيكم، ما يسمعكم حد، على خاطر كل تير يلغي بالغيه. انت عندك اصحابك وهو عندهم اصحابهم، وكلامك انت ما يوصلهمش، ما يوصلهمش. ما يقول الفرنساوي mais j'étais choqué ce matin، فهمتني، ثم واحد فهمتني صغير، انا في العمر كبير mais في العقل صغير، فهمتني، يكتب لي اللي هو الدكتور رياض السداوي عنده l'Institut du monde arabe، نفرج لكم في الفيديو نتاعو، قال لك هذاك ما شيء. قلت له وانت يا بابا عزيزي هيك ما تجيبش حتى معزة من الغابة، OK، وانت فهمني ولا؟ ننصحكم لله في سبيل الله، ومانيش باش نعمل فيها بطل. عندك سلاحك في يدك، هو ابداها من اللي البلاصة اللي انت فيه، من البلاصة اللي انت فيه تلموا des petits groupes، 10 من الناس، 15، تو تجيكم des petits d'autres groupes، فهمتني. وفي l'union fait la force، il faut décider، لا تكسروا ولا تمشوا حتى في المسيرة متاعكم. c'est question presque stratégie de guerre، يلزم فهمتي الليد في الليد وبحذا بعضكم. كي تمشوا حتى في المسيرات متفرقين كلهم متبعثرين، ما ثماش. خلينا نبعد بكم بعيد. les skinheads، skinheads هذم l'extrême droite في المانيا، لكن اللي يلبسوا الصبابط نتاع الجيش ويوشموا وتلقى سراولهم طايحة وكذا. المهم هذا صعاب ياسر. وقت تلقى واحد وحده ما يتكلمش، لا اجتمعوا ثلاثة مع بعضهم يولوا يتقووا ويضربوا ويكسروا. وصلوا في تاريخ ألمانيا حرقوا ديار فيها أتراك وفيها كذا. هذا نحدثكم على التاريخ. نزيد على كلمة حرقوا، تقتل إنسان في بلاد الناس في ألمانيا ممكن يحكم عليك ب10 سنين، تحرق دار يحكم عليك مؤبد. وهذا السر وين؟ على خاطر العمارة ولا الدار هذيك ممكن فيها مجموعة من الناس، الحرق صعيب ياسر عندهم في بلادهم. في فرنسا les Arnavaux، شمال فرنسا، شمال في مرسيليا، rez-de-chaussée premier étage كلها grillagée ومسكرة. اللي يمشي عطلة يروح لتونس ولا الجزائر يرجع يلقى دارهم مكسرينها وساكنين فيها والكرتوش يصيح. راهو نعرفوا الدنيا. مراكش او فيها حنش بو مغرف، فهمتني ولا لا؟ وين كان المرزوقي وكان الدحقلان سبب المرزوقي. نرجعوا للبلاد. جماعة برويس نسلم عليكم ونعرفهم، وهذا شيء فرح. الغنوشي c'est une décision de vous autres. اذا كان انتم l'empire اللي بناه هو، اللي هذه dynastie اللي يعملها ويا غنوشي والنهضة والإخوانجية، يا أخي هو راهو إرهابي. ما عندكمش قانون ضد الإرهاب؟ هو عنده علاقة بالقاعدة. شنو هالحزب هذا؟ بلع تونس كاملة الحزب هذا. ما نحوها علينا اخوي، نحو علينا اخوي، نحوها علينا. بالتي هي احسن. راهو كي نقول نحوها علينا مش نقول لكم قنصوه، لا لا، ما نقولهاش الكلمه. نحوها خويا بالتي هي احسن، خليه يخرج على ال retraite. هذا ثعلب كبير هذا، نحوه يا خويا. شنو هو الحكاية هذه باش تموت فيها ارواح؟ يخزن في السلاح الجيش وذبحوه، وقاعدين يدخلوا في مشاكلهم مع مصر. مصر بسيادتها، بقيادتها، بدولتها، وفيها 90 ولا 100 مليون، انتم راكم 10 ملايين برك، 10 ملايين وفيكم 9 ملايين. مسكر فامه، مسكر فامه. انا لو قاعد انا مقعمزه وعندي عصيفير، ها هو شوفوه، فهمتني، طايح من العش، فهمتني، نوكل فيه، فهمتني ولا؟ فنعملوا لله في سبيل الله. mais انت الفاشل، وانت اللي ما قررتش، انت اللي حد الان فاشل. mais à partir du moment والانت قررت باش تتلفت لصاحبك في القهوة وصاحبك الاخر وجارك وتدق الباب، ما قلناش اضربوا، ما قلناش كسروا، ما قلناش كذا، لا تخرج. واذا كان انت، انا نقولها لك، fais ta légende، تبداها من العمده، من المعتمد، ديما نقص من العمده، رئيس البلديه، المعتمد والوالي، بالانتخابات وبالانتخابات وبالتصوير. سلاحك اللي يفيدك هو مصورة فيسبوك، مصورة فيسبوك، وفي الإعادة استفادة. وشوفك الزواولة هذوكم البرة، واللي يحب اللي هو مغلغل ويحب يتكلم، راهي الناس والله قاعدين يبدلوا لنا جمعة كاملة في أربع تصاور في الانترنت. وقت نحكي نقول لكم أربع تصاور، ما ثماش compte أنا مانيش داخل فيه في طول 10 ملايين، ما ثماش، كل داخل فيهم. ولو كلامي ما يعجبش خلينا نخرف عليكم، مش مشكلة. نزيد نقول لكم في الإعادة استفادة، fais ta légende، fais ta légende، fais ta légende. وإذا كان القدم عندكم في سيدي برويس وريه خليقتي، يقول لك نعرفوك المخلوق هذاك. OK، القدم من الحبيب الشكيمي وخوه البرني وزيد وعمرو واحمد بتزيري وبرا ومشي حتى القدام والهادي المولهي. OK، بدمات خوه الله يرحمه، خوه الهادي، نعرفوا الدنيا راه. زيد نهبط لكم شوي لسبيبة، لا خلينا نرجع تاني شوي. المهم انت الحل في ايدك، ابتداء من قرارك اليوم، c'est une décision. راجل ولا امرأة راهو نفس الشيء، نفس الشيء. ما نجمش باش توصل sur le terrain، اوصل عن طريق الفيسبوك. مش حرض الناس، وري الناس وحرك الناس. c'est le moment ou jamais. راهي اللعبة كبيرة، مسلحين النهضة أكثر من الجيش التونسي، ولنا عندهم أسلحة trop sophistiquée، وعندهم أكثر من 50-60 ألف. هو أبو مرحاض وقت قال عندي 50,000 جهادي، بعث منهم 12 ولا 15 لسوريا، والبقية عنده راهو في نفس المكان. اللعبة راهي كاسحة عليكم شوي. وقت شو اسمه، نسيب الدحقلان هذاك، نسيب الغنوشي، والغنوشي يقول لك لا. يعني اليوم لا المجلس التأسيسي قرر، ولا المرزوقي قرر، ولا الجيش قرر، ولا الشعب قرر، هو واحد واحد واحد. OK، او سبعة هكا قد الكرتوشة، سامحوني، ريتي كرتوشة كدك تحلق مشكلة تونس كاملة. OK، الكرتوش ما تخرج تقعد فيها من الواحدة الصغيرة هذيك، هاي تم 2 سنتيمتر، يخلوكم تنشحوا تونس ولا تخربوا تونس، فهمتني؟ هما وثم des documentaires هابطة جديدة اللي هم الخوانجية لحيته طولها 50 سنتي، حرقوا جامع العدوية، حرقوا، جابوا الموتى وقتلوا وخربوا، هم اللي قتلوا الجنود في مصر. يعني يردوا بيكم تصاوروا المقصوصة ما تسمعوهاش وكذا. ثم طريقة متاع فيديوهات بالفيديو وبالتصوير. قصان نتاع الفيديوهات راكم تعرفوه، وقصان التصاور راكم تعرفوه، فهمتني ولا؟ هذا قتلوا قريبة 50 جندي، وهم اكثر من نعرفش قداش موتى من ال civilistes اللي هم الخوانجيه، هم اللي قلت لهم عارفين رواحهم ماشيين ماشيين. كيفاش انت تعرف الدين وتحترم الدين وكذا تحرق الجامع؟ كيفاش هذا بوليس خرجك الكتاب نتاع القرآن، فهمتني، خرجوا من النار. التصويره اللي هبطت لكم تعرفوها، خرجوا منعوا من النار الشرطه هذا نتاع مصر. نحن في تونس اي شيء يصير في مصر خايفين بايلين على ارواحهم، فهمتني ولا لا؟ نرجع ونقول، ما نطولش عليكم المرة هذه، انت tu as la décision finale. انت اذا كان قررت من تلقى نفسك، صاحبك راهو يقرر الرخله. ثم طفله مزيانه ورتكم، فهمت، ال pancarte هذيك، قالت لكم الرخله الرخله، وزيد اخبار، فهمتني، تاع الباردو عندهم نهارين ما ثماش اخبار، الله اعلم زلتوا معتصمين ولا لا. هبطوا يا خويا، هبط يا خويا، هبط يا خويا. OK، ما نوليش لكم كلماني هنا، نزيد نسلم عليكم ونقول لكم في الفيديو هذا، وقت اللي تشوف الفيديو هذا تبع البقية متاع الفيديوهات الكل، تو تسمع وتشوف كذا. عندي هنا أكثر من 2500 فيديو، وين تلقى الفيديو هذا، فهمني، اعمل playlist، تو تلقى 2500 فيديو في ال compte هذا برك، في ال compte هذا برك. OK، ولو نقولها لكم بصراحة، je suis vraiment très déçu. اخي، انا في تكويني وفي فهمي في les secrets de la communication، انا الوحيد، انا الوحيد. شكون قاعد يفرق لكم حاليا؟ الصفحة متاع صوت تونس، رياض السداوي والعبد لله. شكون اخر بخلافنا هذم يهبط لكم en masse؟ C'est des quantités، فهمتي، d'informations presque à l'infini، هاكو presque 24 heures sur 24. هم هذا ثلاثة اللي قاعد نشوف فيهم انا هنا، هو صفحة صوت تونس، جريدة تقدمية، صفحة رياض السداوي والعبد لله مع كحلة الرماش ما تشوفوهاش. OK، ونزيد نقول لكم au niveau psychologie، مرتي عندها حساب، ولدي عنده، ولادي عندهم حساب في الفيسبوك، والعبد لله عندي حساب. ما يذكر، ما يمشي كان الاسم نتاع المرأة، فهمتني؟ Mais on peut pas changer، c'est une mentalité، فهمتني ولا لا؟ انا ثم ناس نفسخهم، احنا عندنا قاعدين هنا في l'IPC ونعرفوا في بني خماج، فهمتي، كل مرة، فهمتي، يتهكموا ويكتبوا في كتيبة اللي هي ما هيش لايقة نتاع مستويات التعب، mais ما نجاوبوش عليهم. OK، mais عاش من عرف قدره، ونشوف لقب هذا ورغي، احترم نفسك، على خاطر انا قاعدين، فهمتي، نخدموا في تونس، ماناش نخدموا في رواحنا، ماناش نخدموا في رواحنا، نخدموا في تونس لا اكثر ولا اقل. سلم عليكم. واذا كان ثم فيديوهات وبالنسبة لجيراني وفيهم كلام زايد، ونشوف خليقتي واسمي هو في حد ذاته زايد باش تشوفني وباش تسمعني، ف ما تسمعنيش واخرج من الفيسبوك واخرج من كذا، ولا تسمعني ولا تقول فلان قال ولا ما قالش. هذه لا تخصك انت ولا تخص احد من افراد عائلتي. Je suis libre et je suis vraiment responsable de mes actes، OK، majeur et vacciné. انا بضميري نخدم في بلادي، وانت ايش عملت لها الثورة؟ انت اينما كنت ايش عملت في هالثورة؟ وهذه الثورة والخريف العربي ما عادش حتى ربيع عربي، خاطر كلوه ولا قرط، فهمني، الحشيش كلوه التبن نتاعو الخرفان. النهضة في تونس كما صارت بالخوانجية، سموهم في تونس الخوانجية، رد بالكم تقولوا السلفيين، خاطر لا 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 لا، السلفيين au niveau technique، au niveau psychologique، فيها السلفين، السلام، الإسلام، لا لا، ça c'est de la manipulation à haut niveau. السلفية تجيك، فهمتني، فهمت، كعبة مرة وطايحة فوق التراب، امسح وكول. لا، خوانجية وخونة، خوانجية سموهم كيما كنتوا تسموا فيهم الخوانجية. وبولحية قال جمال عبد الناصر الله يرحمه أبو ذأن ده، OK، والهمامي ردوا بالكم باش يعمل critique للهمامي. ننصح جماعة الجبهة الشعبية تعملوا له signaler على الفيسبوك، يقصوا له، يقفزوا به، تعملوا signaler اللي يجي كلمة على الهمامي، والباش يوجه الغنوشي وباش يعمل critique ولا سبان للغنوشي، ولا نحو علينا التصاور نتاع هذاك الدحقلان، هذاك الدينوزوريا نتاع السبسي. هالثلاثة هذم بعدونا منهم. ثم ال nouvelle génération ما همش عروسه ما فهمتي فيها ال calcaire. ونحن حاجتنا بانت اللي تسمع فيا ولا انت اللي تسمعي فيا. باش تتحركوا، ما كانش راهو باش يبرك عليكم بركة كيما أكثر من إيران بشوي، أكثر من إيران بشوي، خاطر مغلغلين عليكم، على خاطر عندهم السلفية. وقت اللي كثرت عليكم بالحس، وقت اللي وزير متاع الشؤون الدينية متحمل أبو عياض، وقت أبو عياض عنده علاقة بمنصف الورغي اللي قال لكم خلافي موازي يدرب في الزامقتال يعني القتال، وال démonstration في القروان ما يردوا بالكم تنسوها. وقبل ما نبعد للقروان ثم الفيديو هذاك نتاع القناصة في القصرين اللي شدوه هذاك، هو على اليوتيوب، حاولت باش نهبطوا يعملوا له حبسوه. OK، على خاطر ال point المفتاح، la clé de voûte، هو موجود في ابتداء من القناصة نتاع القصرين. وشوفوا صفحة السرياتي. خلي باهي، خلينا نزيد نتحدث. قاعد نشوف في تحركاتكم على الفيسبوك، تيوا صفر، كلمة ركراش صفر، ما ثماش. وهذا انت المسؤول، اللي عايشه انت اليوم من غلاء، واللي عايشه من ميزيريا، واللي عايشه باش تعيشه في المستقبل، انت المسؤول عليه. تعرف شنو الارهاب؟ يسمموا لكم الماء ويقصوا لكم الماء، ما عندكش حتى 10 دبابز ماء، وبرا راك شربتم 10 دبابز الماء، منين باش تشرب المرة الجاية؟ هاي سبوا لكم السم في الابيار، سبوكم السم في les réservoirs نتاع المياه، فهمتني؟ منين باش تشرب؟ هاو الارهاب نتاعهم. ها؟ ولا تكلمنا في المواضيع هذه، فهمتي؟ عملوا لي، فهمتي، قصوا. OK، باش يعملوا هيك، باش يعطشوكم ويجوعوكم، باش جوع الكلب. هم وعلاش يسبوا فيكم؟ قال لك جوع الكلب يتبعك، حاشاكم ما كمش كلاب، ولكن انتم شو نقول لكم، vous êtes une population démunie لحد الان. دي هو تكلمت في الموضوع قبل، هو الضخم والكثرة متاع الناس اللي مشيتوا لباردو خاطر اخر رمضان وما كذا، ما يفدوا مرخام. خلينا نشوفكم ترى بعد رمضان، انا قاعد نشوفوا، نشوفكم بعد رمضان تكملوا ولا ما تكملوش، باش تخرجوا هاك العمدة ورئيس البلدية والمعتمد والوالي وتنتخبوا في بلاصتهم ولا لا. ابتداء من هنا الوقت هذاك يجي يشوف يلقى روحه السي الشيخ هذايا le chef des terroristes، يلقى روحه ما عندوش population وما عندهوش pouvoir. وحتى جماعة اللي انتخبوها النهضاويين قال لك اخوي ما النهضة كرهتنا وعملتنا ودانتنا، ما عندناش منتخبينها، بقوا شوي مرتزقة يخدم بهم ما يعملوا شيء. إذا كان هذا حزب خذا المفاتح متاع دولة كاملة، هذه يسجل لها تاريخ. نظن تونس حسب ما نعرف تسرقت 3 مرات، وفهمتوا حتى بن علي ما نجمتوش تجيبوه، وهذا الفشل متاعكم. بن علي ما نجمتوش تجيبوه، دينار دينار تحطوها في كاسة، وقلت هذه وعندي سنين، دينار دينار. وثم les chasseurs de têtes في أمريكا مختصين تخلصوهم يجيبوا لكم بن علي ويجيبوا لكم الفلوس، ولكن وينكم؟ كالفيران التالي سكرة. لا يا راجل، OK اضحكوا علي ما يسالش. هاي نقول لكم بالسلامة، فهمتني؟ براس والديكم، فهمتني؟ قاع جاري قلقني انا الفوق، فهمتني؟ عندي جاري شو اسمه d'origine grecque، فهمني؟ من la Grèce، mais هو عايش mais يلوج، عمره 46 سنة، يلوج على بنت حلال تتكلم باللغة الألمانية، فهمني؟ عمره 46 سنة، يخدم طباخ، يمشي ل 11 تاع الصباح يجي ل 11 تاع الليل، وفهمتوا نهار الخميس قاعد. OK؟ mais هذا إذا كان أنت مطلقة هجالة تتكلم اللغة الألمانية ومن أصل باهي طيب، OK، mais البقية كله الأخرى لا. OK؟ تخلي لي message هنا تحت الفيديو هذا، email adresse، سكايب، تليفون، إذا كان أنت correcte، ولو من الناس اللي تعلموا اللغة الألمانية يخدموا في وتلة، وتكون امرأة من 30 ل 40 سنة. Bon، je fais de la pub، mais سامحوني في اللحظة هذه، تخلي العنوان لوطة، فهمني؟ وهذا مكتوب، نحن نمشوا بطريقة يقول لك أعمل الخير. وانساه واعمل الشر وتفكروا. من بلادك بلادك وابدوهم العمدة. OK، نقول لكم بالسلامة، واللي فيها خير ربي يقربها. هاي والله شوفوا، هاو عندي عصفور هنا مطيح من العش. ها ايش باش يعمل؟ مسؤولية. OK، تو حبيت نعمل فيديو باش فهمت ينصحونيش، فهمت، جماعة les éleveurs des canaris، فهمتني، اللي عندهم l'élevage هذا متاع les canaris. انا عامل، فهمتي، بالكون كامل فيه عصافر، فهمتني، كل وقت اللي يفقسوا العصفرات، فهمتني، كل يوم نلقى واحد ناقص، ما نعرفش يجوا الفيران ياكلوه، يا الذكوره يقتلوهم، يا الله اعلم شنو القصه، فهمت. عش فيه خمسة عصافر، ها بقى منه عصفور واحد. ها ايش باش يعمل واحد؟ باهي، كان انت سمعتني وتربي في العصافر وعندك فكره، اذا كان انا عندي 30 عصفور، فهمتني ولا، كناري وكل شيء، العش ساعات يفقس فيها أربعة خمسة، نجي نشوفهم معلقهم، فهمتي، بالعشوش في البالكون، كل يوم ينقص واحد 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 لين نلقى العش فارغ. ما نعرفش يتسربوا الفيران عن طريق الحيط، les mousses يقولوا هما، les petits rats souris هذوكم ياكلوا العصافر ولا الذكوره يقتلوهم، الله اعلم. كان عندك فكره، فهمتني، اعمل لي signal ولا كذا، y a pas de quoi. OK، je tiens bien à vous remercier، auf Wiedersehen und ciao. لا نقول لكم لاني من هامبورغ ولا اني من نيويورك ولا من سوق الجمعة ولا من بن قردان ولا من تورا بورا. OK، فهمني، تونسي، فهمتني، ولا من معقولة تاع باجة. OK، والله على ذكر باجة. OK، بالسلامة.